اذا سقسيتيني على le gâteau اللي jamais لا يخطيني في العيد الكبير، نقول لك le gâteau russe بلا ما نخمم زوج مرات. يقطع كمية كبيرة وزيد بزيادة الناس كامل تحبه، يعني نضمن رايحين ياكلوه. شوفوا هنايا عندي نص كاس سكر ونزيد عليه 125 غرام زبدة طرية مع كاس غير ربع عسل، نحطهم على النار وكي يذوبوا نزيد la vanille مع زوج مغارف صغار بيكربونات ونكمل نحرك حتى تفيض ونخليه يتكرمل شوية بلا ما يتحرق، ومن بعد لازم يبرد قبل ما تزيدوا البيض. درت اربع بيضات، بين بيضة وبيضه نخلط بال batteur، ومن بعد هنايا نروح نزيد الفرينه. الفرينة عينك ميزانك، راح تديلكم شوية وثاني العجين يبقى يتلاصق. نقسمها لست كريات متساوية ونغطيها ونبدا direct نطيب على papier cuisson. نرشو بالفرينه ونفتحها رقيقه، نحي زايد، نثقبها، نحطها على ظهر البلاطو وندخلها طيب على 180 درجه. كل وحده راح تديلكم 3 دقائق في ال four. هكا كنت كملت العجين الزايد اللي بقالي، طيبته دويره صغيرة باش نزين به. وهنا راح نستعمل le fourrage تاع المشماش من عند توبي، هذا يجي فيه قطع تاع مشماش بزاف بنين وماشي حلو بزاف. راح نحط طبقه صغيرة تاع le fourrage ونبدا نبني بين طبقه وطبقه ندير le fourrage، وتقدروا même ديروا طبقه كريمة زبده، طبقه fourrage، بصح انا المرة هذه حبيتو يجي simple. المهم الطبقة الاخيرة حطوها معكوسه، والعجين الزايد ارحيوه وغربلوه على le gâteau تاعكم وخليوه يبات الليلة كاملة، ضروري باش يطرى قبل ما تقطعوه. قطعته معينات كيما راكم تشوفوا وخرج لي كمية كبيره، وهكا le gâteau russe تاعي راهو واجد، لازم تجربوه في العيد. وهذا ما كان.